اذا قلنا غنديرو ليكزيكوتاسيون ديالنا ديال السويتش صافي مزيان. كما قلت لكم هاد بريك هادي ماشي ضروريه صافي، بيك تكتبها وباش تكتبها لا، ولكن من الاحسن فاش بغيت دير السويتش ضروري دخلها صافي. ان شاء الله فاش غنديرو ليكزيكوتاسيون ديالنا غتفهموا اكثر علاش تنستعملو بريك، وتا هي غندويو عليها في لي تيتر 3 ان شاء الله. اذا غادي نمشيو نديرو مزيان واضح. قلنا الا دخلتي 0 يعطيك لو تيتر نول، دخلتي 1 يعطيك لو تيتر 1، دخلتي 2 يعطيك 2. ما دخلتيش شي واحد في هادو، ما دخلتيش 0 ولا 1 ولا 2، يعني من 3 للفوق يعطيك اش لو تيتر غرو، وفي التالي غيعطيك هاد لو تيتر هذا او روفوار. اذا 0 تعطيها نول بوحده صافي. علاش عطيها نول بوحده؟ لحقاش كاين هاد بريك. نمشيو مثلا نديرو 1 لا ميم شوز، عطا 1 بوحده. 2 عطا 2 بوحدها. نشوفو شي عدد كبر من جوج، مثلا 6 غران، شتيها نديرو 3 غران صافي مزيان. اذا السويش اش يقصدو به هنا؟ قلنا من لا ديغني كاز الفوق عندو الحاله ديالو، يعني الكاز الاولاني ها الحاله ديالو، الكاز الثانيه الى غير ذلك. الا ما كانوش هادو اللي كاين هنايا يعني تيستعمل اش ديفلت صافي. الا ما دخلتي شي حاجه هنايا صافي غادي يستعمل ليا اش ديفلت. بحال هاد المثال عطيتكم لي كاز ما بين 0 و 2، يعني 0 1 2 عندهم الحالات ديالهم 0 نيل 1 1 2 2، ولكن من 3 للفوق داخلين البارتي ديال ديفلت. هادشي كيعطينا اقرب مزيان. من جهه اخرى نشوفوا الدور ديال بريك. اذا الا حيدت فهاد اللحظه بريك ودرت 0 اش يعطي ليها؟ اش 0 و 1. انتبه معايا، نديرو 0 اش يعطينا؟ تاع نول اللي فيها 0 ونتاع 1 اللي فيها 1 صافي. نحيدو هنا غادي نمشيو غادي يعطينا اش؟ الا درت مثلا 0 انتبه معايا غيعطينا نول و 1 و 2 صافي. نشوفو الا بديت بواحد يعني نول ما عادش يعطيها لي، يعني من لانستو لقدام ها 1 و 2 نول ما عطاهاش. واش يقولو و تا غرو ما كايناش. فوقاش يعطيك غرو؟ الا مثلا حيدتي هنا ديك اللي جايه من بعد 2، دير مثلا 0 عطيهم كاملين صافي. مثلا نديرو 1 عطيهم لنا من 1 للفوق. درتي 2 يعني نيلو 1 ما يعطيهملكش، يعطيكاش غير 2 او غرو صافي مزيان واضح دابا ياك. واخا زدنا الاحداث على القضيه ديال بريك. دابا غندوزو ان شاء الله باش لي بوكل لا دوزيام تيتر لي بوكل مزيان. غندوزو البوكل الاولاني اللي هو دواي. السانتيز ديالو كيفاش تيكون لا فورم ديالو، يعني تتكون دو واحد انستركسيون واي دو انستركسيون واي وديك الكونديسيون ديالنا صافي. الكونديسيون غيكون عندنا اكسبريسيون كيلكون كيما يكون الكونديسيون هذا. مثلا نديرو بان اكس انفيريور ا 10 واضح. الانستركسيون ديالنا
c'est-à-dire اش simple تكون déterminée par اش point virgule هنا ولا هنا تنهضروا على هنايا تتكون مثلا دو برانت مثلا صالي ولكن برانت في لافان ديالها خص يكون اش بوان فيرغول صافي ولا يقدر يكون عندنا واحد البلوك فهاد الانستركسيون ديالنا خص يكون عندنا واحد البلوك يعني يكون مفتوح واحد لا زوكولات وعندنا مثلا واحد الكونديسيون مثلا ندخلو كونديسيون ديال اف ولا سويتش تنهضر على هنايا في الانستركسيون صافي هنا اما تتكون عندنا واحد الكتابه عاديه تسالي بوان فيرغول صافي ولا يكون عندنا واحد البلوك والبلوك يقدر يكون عنده كتابه عاديه سامبل ولا يقدر يكون عندنا واحد الشرط ديالنا ندخلو اف ولا سويتش الى غير ذلك نديرو ليكزيرسيس ديالنا ليكزومبل ديالنا الاولاني مثلا انتبه معايا عندنا دو برانت دوني ان نوم بوزيتيف شتيها يعني دو ها هي كاينه انستركسيون ديالنا هي برانت دوني ان نوم بوزيتيف سكانف ها هي تيقرا لك صافي والكونديسيون ديالنا خص يكون هذاك اللي ذكرنا فيه شكون اش صغر من الصفر هذا هو الشرط ديالنا وتنسالي بوان فيرغول ليكزومبل الثاني ديكلاري لنا بواحد ان اي ونيسيالي له بجوج ينيسيالي له علاش بجوج اذا ستركتور ديال دو واي يعني تنديرو دو تنفتحو لا كولار ها لانستركسيون ديالنا صافي واحد وسالينا بوان فيرغول وسديناش لا كولاد شفتوها يعني يقدر تكون سامبل عاديه بحال هكا صافي ولا تكون فيها واحد البلوك باش معروف باش بلا كولاد وساليناها بالشرط ديالنا كونديسيون واي خص يكون ان اش اصغر يساوي صفر وما تنساوليش بوان فيرغول مزيان غنشوفو البوكل الثاني اللي هو واي السانتيز ديالو ها كيفاش تكون السانتيز ديالو تكون عندنا واي كونديسيون و انستركسيون صافي واي والشرط والانستركسيون ديالنا صافي فقط افيك خصنا يكون كونديسيون يكون واحد ليكسبريسيون كيلكون كيما بغا يكون دير انفيريور ديفيرون اكسيتيرا الشرط ديالنا صافي الانستركسيون ديالنا اما تكون كيما قلت لكم سامبل تتسالي بواحد بوان فيرغول ولا دير فيها واحد البلوك تنقصد على هادي انستركسيون البلوك ديما تيكون بلا كود باش نشوفو ليكزومبل ديالنا ها هو انت ديكلاريت بواحد دو فاريابل اللي هو سميتو ان و سون وهنا درت الانيسياليزاسيون ديال لا سون تساوي زيرو قال لك واي ها هو الشرط ديالنا سون انفيريور ا 10 برانت دوني لك نومبر سكان بورسونتاج سون يعني هاد فهاد اللحظه هادي هنا السون تيتزاد سون بليس ايكالا ان يعني تيتزاد لينا واضح برانت سون اوبتوني يعني هنا غير تكتب لنا العنوان الى غير ذلك ماشي شي حاجه اذا شكون المهم ديالنا هو الستركتور ديال تاع وايل اذا درنا وايل صافي ودرنا كونديسيون ديالنا صافي ومشينا للانستركسيون وزديناها بواحد لي زاكولات تقدر دير هاد لي زاكولات تقدر ما ديرهمش على حسب ولكن من الاحسن اش دير لي زاكولات اي حاجه فاش تجي دوينه هادي دير لها لي زاكولات ديالها صافي مزيان دير لي زاكولات ديالها الى غير ذلك نشوفوا اخر بوكل اللي هو بوكل فور السنتيز ديالو ها لا فورم ديالو تنديرو فور بين قوسين تنديرو اكسبريشن الاولانيه بوان فيرغول اكسبريشن الثانيه بوان فيرغول اكسبريشن الثالثه الاكسبريشن الاولاني تيكون ريبريزونطا لا بارتي دينيسياليزاسيون يعني الحاله البدئيه ها منين بيبدا مثلا اي ايكالا زيرو ها ماشي تيبدا من صفر اكسبريسيون 2 ريبريزونط لا بارتي دو كونديسيون يعني هادي اش تنديرو فيها الشرط ديالنا واش نديرو انفيريور ولا سوبيريور الى غير داك نديرو هنا الكونديسيون ليكسبريسيون ديالنا تندير فيها الشرط
في السي 2 غندير فيها الشرط ديالنا. اي لا ديرنيير اش représenter l'expression 3 représente la partie d'incrémentation. يعني داكشي اللي كنا غاينا مثلا اي تساوي صفر، هنا مثلا نديرو مثلا اي بلس بلس ولا اي موان موان، واش قيتزاد ليا ولا قينقص ليا، فهمتوني؟ واش نزيدو لقدام ولا نقصو. وهنا اش نديرو راك حتى تزيد لاباش اي بلس بلس ولا اي موان موان، راك حتى هنا تكون اي بلس بلس ولا اي موان موان. اذا والانستركسيون ديالنا دائما اما تتسالي بواحد، تنديروها اما واحد الانستركسيون سامبل تتسالي بوان فيرغول ولا واحد البلوك، ودائما تنديرو تاع البلوك اللي هي اللي ساهله، اللي هي اللي فاسيل، تنديرو البلوك ديالنا حسن. صافي. قالك هنا لي كروشي، واحد الملاحظه، لي كروشي سينيفي كو رونفورمي اي فاكولتاتيف، يعني بلا ما نديرو هاد لي كروشي هادو. صافي. باغ اكزومبل نديرو فور اي égal à 0, point virgule, i inférieur à 1, point virgule, i plus plus. يعني هادو هاد لي كروشي هادو بلا ما نديروهم. اذا ستركتور ديالنا تاع الفور ساهله. فور بين قوسين تنديرو واحد ليكسبريسيون هنا بوان فيرغول، والاكسبريسيون الثانيه تندير على الشرط الكونديسيون ديالنا بوان فيرغول، والاكسبريسيون الثالثه تهضر على انكريمونطاسيون ديالنا، واش قيتزاد ولا ينقص. هذا اللي هنايا صافي مزيان. هنا البدايه ديالو، وهنا كيفاش يبدا، واش قيتزاد لقدام ولا يرجع للور. يعني تيتزاد لقدام غنديرو بلس بلس، تيرجع للور غنديرو موان موان. صافي مزيان. والوسطاني قلنا الشرط. هنا مازال في بوكل فور. ليكزومبل ديالنا ها هو كيما قلت لكم، انت ديكلاري بواحد الفاريابل انت فور اي الانيسياليزاسيون ديالو هو واحد، الشرط ديالنا خصو يكون اش اصغر يساوي 5، وباش تيتزاد لقدام، يعني اي بلس بلس ماشي ترجع للور. برانت بونجور. صافي مزيان. غير هنا واحد القضيه غنشوفو اون غولاسيون ما بين فور و واي بحال هانت سون ايكويفالون افيك لو بوكل واي تيتساوى. صافي. راه الفور راه هي نيت واي. هانتوما غتشوفو ستركتور ديال واي ديكلارينا بانت اي، والانيسياليزيو هنا باي شيا. غير هنا في فور درنا الانيسياليزاسيون هنايا، هنا في واي هنا. صافي. الشرط ديالنا تنديرو واي اي اصغر يساوي 5، ها هو الشرط ديالنا هنا. برانت بونجور، ها هي برانت بونجور، برانت فوا، ها هي. هنا باش تكرمونطا لنا هنايا فور تنديرو الكرمونطاسيون هنا. صافي. اذا تلاحظوا بان اش لا بوكل فور راه هي مثل لا بوكل واي، غير من حيث الكتابه تختلف، واحسنهم هو لا بوكل فور. مجموع كلشي هنايا. صافي. ماشي بحال واي لينيسياليزاسيون هنايا بوحدها، الكونديسيون هنايا بوحدها، ولا كومونطاسيون ديالها بوحدها. هنا فور مجموعين بثلاثه. مزيان. اذا غندير لكم واحد بتي اكزرسيس. غندوز لا بارتي 3. اشنو تيهضر في هاد ليكزرسيس؟ تيهضر على لو رول ديال البوكل. لحقاش شكون هو الكودين، هو خصك دير واحد الكود اللي هو بسيط. صافي مزيان واضح. اذا شكون هو ليكزرسيس ديالنا؟ قالك عطيني واحد تريونغل ريكتونغل باش بهذوك لي زيطوال. صافي مزيان. اذا كيفاش نديرو له؟ هو راه بسيط. غندير لكم الكود الاولاني باش العادي لاول واحد تيستعمل كود بلوكس، يعني غيدير هاد الكود. صافي. ولكن اللي قاري شويه، اللي قاري لي بوكل مزيان غيديرو بالبوكل. انتبه معايا. اذا غنديرو برانت. صافي مزيان. انتبه معايا. غنديرو تريونغل، نديرو السميه تريونغل ريكتونغل مثلا ريكتونغل
صافي راه كاين بزاف تاع صافي. ما نساوش هاك سلاش ان مثلا قلنا انتي سلاش اونتي سلاش صافي. غادي ندير واحد القضيه عاوتاني ما ننساش بوان فيرغول. غادي ندير باش نرجع ليا ستار براند ندير جوج تويشيات قلنا واش كيعطيني الاخر صافي. هنا مزيان صافي. هنا غادي نبدا بالتريونغل ديالنا باش نقولها نتوما بالنجمات اللي كان اللي اول مره يقرا الكودين هكا غادي يدير ليا شتي غيجي السطر الاولاني غيدير نجمه صافي. السطر الثاني غيكونوا جوج نجمات هنا ما نديرش هنا باش يعطينا مزيان ما نديرش لاخر ما نديرش لي سباس. اذا لاول مره غتستعمل زعما كود بلوكس هذه هي الطريقه اللي غادي دير باش تستعمليها. ما تستعمليهاش باش دير ليا ودي دير ليا التريونغل ريكتونغل شتي يعني انت تعذب راسك شتي وانتبه معايا صافي. ها هو نمشيو نشوفو ليكزيكوطاسيون ديالنا. هنا عندنا نسيت واحد القضيه هنايا نسيتها. اشنو نسيت؟ ها هي اللي نسيت. خصني نجي هنا غادي نديرها سلاش ان نسيت اكسكيوز مي. هنا هنا صافي نسيت سلاش ان انا خرجت لي من بالي. ها هو التريونغل ديالي ريكتونغل صافي. كيفاش درتلو؟ انطلاقه مناش من براند صافي. براند النجمه الاولانيه براند جوج نجمات جوج ثلاثه نجمات اربعه نجمات وحنا غاديين صافي مزيان. وما ننساوش هاك سلاش اونتي سلاش ان صافي. غادي نشوفو انطلاقه مناش قولوا نتوما اللي درنا البوكل. انت معايا كيفاش غندير البوكل؟ غادي نديكلاري بواحد دو فاريابل int اي جي صافي مزيان. غنمشي ندير بوكل فور وانت معايا. اشنو قلنا على بوكل فور؟ تيكون عندناش تنديرو فور بين قوسين تنديرو انيسياليزاسيون يعني فوق باش يبدا لنا ب اي يساوي صفر بوان فيرغول صافي. اي الكونديسيون ديالنا اصغر ايكال مثلا 4 باش يعطينا نتاع 4 صافي مزيان. وباش يتكرمونط لنا يعني اللي غيزيد لقدام غنديرو اي بلس بلس. اي واحد القضيه انا نسيت ما قلتهاش في الشرح في الفور هنا ما تنديروش بوان فيرغول صافي ما تنديروش بوان فيرغول. رد معايا البال نكمل. هنا تنجي تنفتح لي زاكولابي ندير البلوك ديالي صافي. ندير واحد الفور اخر ديال جي يساوي يعني الانيسياليزاسيون ديالو غيبدا بصفر بوان فيرغول. الكونديسيون ديالنا خص يكون جي اكبر عفوا اصغر يساوي اي بوان فيرغول جي غيتكرمونط لنا ديالنا يزيد لقدام صافي. ما غاديش نديرو قلنا نقولها نتوما ما نديرش بوان فيرغول صافي مزيان. ننزل السطر ونفتح واحد الزاكولات اخرين بغيت ديرهم ما بغيتش ديرهم لا المهم ماشي ضروري ماشي شي حاجه صافي. اشنو تيجي من بعد غادي نكتب التيتر ديالنا براند تويشيات والنجمه ونساليوها باش بوان فيرغول صافي مزيان. غنجي من بعد هنايا ما نساوش براند باش ترجع لنا ليا سطر ضروري خصنا نديرو اونتي سلاش ان صافي ونساليوها بوان فيرغول صافي مزيان. هذا هو البروغرام ديالنا صافي واضح. نديرو اكزيكوطاسيون ديالنا واش يعطينا. اذا قبيله درت تريونغل ريكتونغل انطلاقه مغيم براند اكسيتيرا. دابا لا بالبوكل ديالنا
يعني انيسياليزاسيون ديالو غيمشي باش اي ايكالا، يعني هاد اي هادي اشنو عندها علاقه باش بلي كولون، وهاد الجي هادي عندها باش